التيمم لاستباحة الصلاة فضلا لله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. أصلي سنة عيد الفطر ركعتين مستقبل القبلة أداء مضمون لله تعالى. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وما أنا من المسلمين. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد في السماوات ومن الأرض ومن ستة مشهد. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر ربي الفضل والرحمة وجبني الفن والسنة وديني وفي الحكمة. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر بحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد في السماوات ومن الأرض ومن الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر بفضل والحمد وجبني الفن والسنة وديني وفي العقول. الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده. الله أكبر التحيات المباركة صلاة طيبة لله السلام علينا أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي سنة يخص في القمر ركعتين مستقبل القبلة أداء لله تعالى. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وما أنا من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد في السماوات ومن الأرض ومن المستمشى. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر ربي الفضل والرحمة وجبني الفن والسنة وديني وعفو وأقلني سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب الله أكبر بسم الله العظيم وبحمده سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان ربي سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد في السماوات ومن الأرض وما شئت من شيء بعده الله أكبر بسم الله العالمين بسم الله العالمين بسم الله العالمين يا ربي في الرحمن يجبني فالمسلم وديني وعافني واعف عني الله أكبر بسم الله العالمين بسم الله العالمين بسم الله العالمين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله العظيم وبحمده بسم الله العظيم وبحمده بسم الله العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إلا في قريش إلا فيهم ليلة الشتاء والصيف فليعبد رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر بسم الله العظيم وبحمده بسم الله العظيم وبحمده بسم الله العظيم وبحمده بسم الله العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا والحمد لله سلام شمده الله أكبر بسم الله العظيم بسم الله العظيم بسم الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم فأنا مسلم الدين وعافني واعف عني بسم الله العظيم بسم الله العظيم بسم الله العظيم الحمد لله وبركاته صلاة طيبة الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصلي على هذا الميت فردا لله تعالى الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الله أكبر اللهم اغفر له وارحمه واعفه واعف عنه الله أكبر اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر سبحان ما لا ينام ولا يسهو سبحان ما لا ينام ولا يسهو سبحان ما لا ينام ولا يسهو الله أكبر اغفرني وارحمني واجبني وارفعني وارزقني واهدني وعافني واعف عني الله أكبر سبحان ما لا ينام ولا يسهو سبحان ما لا ينام ولا يسهو سبحان ما لا ينام ولا يسهو الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله نويت سجدة تلاوة سنة لله تعالى الله أكبر الله أكبر سجد وجهي الذي خلقه فصوره وسق سمعه وبصره بحوله وقوته الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله نويت سجود الشكر سنة الله تعالى الله أكبر الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير اللهم أنت السلام ومنك السلام عليك يا عبد السلام فإن ربنا بالسلام وتحيا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم إلهي مولانا يا سبحان الله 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 الحمد لله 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 رب العالمين الله أكبر الله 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 أكبر الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله لا له الملك وله الحمد يميت وعلى كل شيء قدير سبحان أود ذكرا تقربا إلى الله أبدأ بذكري فأعلم أنهم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين ورضي الله عنه ورضي الله تبارك عن كل صفات رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد لما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم سلامة في ديني وعافية في جسدي وستة في علمي وبركة في رزقي وتوبة كما الله ورحمة عند الموت وقدم من الموت اللهم اهدنا علينا في سكرة الموت ونجة من النار وعافية الحساب اللهم اغفر لذنوبي ولوالدي والمغفر بين السعير ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك إيمانا دائما نسألك قلبا خاشعا نسألك علما نافعا نسألك باكيا صادقا نسألك عملا صالحا نسألك حينا قياما نسألك خيرا كثيرا ونسألك عفوا والعافية ونسألك تمام العافية نسألك شكرا على العافية ونسألك غنى عن الناس اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقديرنا يا الله يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح سبحان الملك القدوس رب الملائكة والروح الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إن الضحى دهاؤك البهاء بهاؤك الجمال جمالك القوة قوتك القدرة قدرتك وعصمة عصمتك اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حرما فطهره وإن كان بعيدا فقربه بحق دهائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك آتني ما آتيت من عبادك الصالحين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ingin menyampaikan bagaimana Tuhan menghidupkan perekonomian melalui perintah zakat, nol riba dan juga non judi. Ketiga hal ini saling berkaitan untuk mengendalikan harta manusia agar terus berputar. Pada Quran surat Yunus ayat 55 dan juga 56 dikatakan pada dua ayat ini memiliki seruan yang sama. Yang begini kira-kira artinya, ingatlah sesungguhnya apa yang ada di bumi dan juga di langit itu adalah kepunyaan Allah, dan harta yang kita punya adalah titipan Allah, maka kita tidak boleh menimbun dan harus mengelolanya. Pada Quran surat Al-Humazah ayat 1 dan 2 dijelaskan bahwasanya celakalah bagi siapa saja yang mengumpat dan juga mencela dan yang mengumpulkan harta tersebut dan menghitung-hitungnya. Adapun aktivitas cara mengelola dan mengalirkan harta yang dihalalkan oleh Allah, yaitu seperti perniagaan, sedekah dan juga wakaf. Seperti contohnya pasar, jika aliran uang atau alias pembelinya lambat, maka lama-lama pasar ini akan ditutup. Kesimpulannya, dengan berniaga maka ekonomi akan hidup dan
akan terus mengalir pada masyarakat. Dan dalam jual beli atau berniaga, kita juga harus berpegang teguh dengan prinsip muamalah, dimana agar kita bisa dijauhkan dari unsur mudarat dan kecurangan maupun penipuan. Aliran harta kita yang diniagakan harus berlandaskan saling percaya, ridho antara pembeli dan juga penjual, agar tidak menimbulkan unsur goror. Unsur goror ini yaitu ketidakpastian atau ketidakrelaan antara penjual dan juga pembeli, sehingga apa yang kita lakukan ini menjadi barokah tentunya. Nah, jadi bagaimana dengan hubungan ekonomi dengan zakat, no riba dan juga no judi? Zakat itu menjadikan harta kita mengalir dan juga alat pengendali harta masyarakat. Adapun yang berhak menerima zakat yaitu yang pertama ada fakir dan miskin, yang kedua ada amil zakat, yang ketiga ada hamba sahaya. Setelah aliran harta kita ke masyarakat juga bisa melalui zakat 2,5% seperti zakat fitrah dan juga zakat mal yang setiap tahunnya kita lakukan dan kita berikan kepada orang yang berhak. Selain itu, dengan mengalirkan harta seperti contohnya memberikan sedekah, memberikan infak kepada orang-orang yang memerlukan atau yang membutuhkan, agar orang-orang tersebut bisa mencukupi kehidupan sehari-harinya. Dan setelah itu, jika kita ingin berniaga atau melakukan perdagangan, kita akan memerlukan modal. Dan jika modal yang kita butuhkan banyak, mayoritas pasti yang pertama ada yang akan pinjam bank, yang kedua akan meminjam kepada kerabat, sanak saudara ataupun teman. Dan kalau kita pinjam bank, mayoritas itu akan terdapat bunga. Kita pakai saja di sini metode profit loss sharing, di mana keuntungan dan juga kerugian itu ditanggung secara bersama-sama, jadi lebih solider. Dan juga kalau kita melakukan hal ini, kita juga pasti akan mendapatkan manfaat yang lebih baik, di mana riba tersebut kan sudah dijelaskan di dalam Al-Quran, itu tidak boleh dan juga haram hukumnya melakukan riba. Selanjutnya yang ketiga adalah judi. Judi di dalam Al-Quran itu disebutnya maisir. Pada surat Al-Baqarah ayat 219 dikatakan judi itu adalah dosa besar dan juga tidak ada manfaatnya. Judi itu seperti berspekulasi, di mana kalau kita lagi hoki kita untung, tapi kalau kita lagi nggak untung juga kita akan kehilangan segalanya. Sama halnya kalau kita coba lihat dari perniagaan. Kalau perniagaan itu kita pas pembeli kita banyak atau ramai, kita akan mendapatkan keuntungan, dan jika kita pembelinya hanya sedikit, kita juga mendapatkan sedikit keuntungan. Tetapi kalau berniaga itu otomatis akan mengalirkan harta dalam bentuk barang dan juga jasa yang dapat dirasakan manfaatnya oleh semua masyarakat. Kalau judi kan tidak ada manfaatnya sama sekali. Ketiga bahasan tersebut terkait dengan saling berkaitan atau saling terkait dengan aliran ekonomi, di mana ekonomi masyarakat ingin hidup, maka harta tersebut harus mengalir. Dan dengan zakat, harta bukan saja dibersihkan tapi juga didorong untuk mengalir menuju ke perniagaan yang dihalalkan oleh Allah. Maka aliran perekonomian jadi terbentuk, lama-kelamaan akan terbentuk siklus kehidupan dari masyarakat tersebut. Nah, ada yang bikin aliran tersebut tersendat itu karena adanya riba. Karena riba bisa mematikan aliran perniagaan. Selain itu juga kita harus menjauhi judi karena sama sekali tidak ada manfaatnya untuk perekonomian. Jadi zakat itu menciptakan aliran perniagaan, sementara perintah menjauhi riba itu membuat aliran perniagaan itu maksimal. Sedangkan larangan judi akan membuat perniagaan yang optimal itu menjadi bermanfaat karena adanya aliran barang dan jasa yang akan memberikan kesejahteraan masyarakat. Cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.